السلام عليكم. واحد خلى لي message قال لي مازدا وزيطوط يجي على بيناتهم. زيطوط خبز مخايد ايا fauteuil ايا عشاها المازدا سنة أولى. هذاك أستاذ زيطوط يسقو بصح أستاذ هذيك سنة أولى، باينة بلي عشيها له، باينة بلي يدي لها دراهم غادي تكمل هكا باينة. هاني قال شاب بلال نتوما حديد مصدي تهفو في الناس. هذاك مازدا هذاك حديد مصدي كان يهف في الناس، هذا ما كان. شو غادي نخليكم هذا الفيديو باش نحكي لكم عليه. مازدا زيطوط كيشحشيها المازدا. مدير المركز مدرسة متخصصة في الإعلام خرج وقال عنده تكوينه الآن يساوي ماستر. سمعوا هذا الفيديو هذا. منين جات هذه؟ جات هذه autodidacte، مثابرة، عزم. منين جات هذه؟ ما عرضوش عليه المال. طيب فهمتوا؟ صدقوني زيطوط لو كان مشى معاهم امير لو كان ولا مليونير بلورو على مازدا وبلورو زيطوط او بالدولار. زيطوط fauteuil خبز مخايط. ولو كان باش يسكت امير ديزاد ما يدير والو يسكت. لو كان يقبل لهم انه يسكت وهادو بدون مبالغه اقل شيء مازدا ديال 350 يطلب مليون اورو يعطوه يسكت. ماشي دراهم مازدا تاريخ، دراهم هادو القليط هادو اللي تلقاو في مازدا هادو. هادو كانوا يلبوا ومازدا ما عندهاش compte bancaire، تما اللي كان يلمها كان يعطيها يرسلها لخو زيطوط هذاك اسماعيل هنا في بلجيكا. ايوا كان حله compte تاني تاع اليوتيوب. ايوا حشاها له normal عادي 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 عادي. ايوا دوك بانت له زيطوط مازدا، بانت له زيطوط escroc. من بكري كانوا من بكري هو escroc. هذيك الجزائر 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 حشاها، فهمني؟ l'Algérie حشاها وهب دراهم وهب هاني زيطوط. لا نتوما لا حديد مصديق تهفوا في الناس. كانوا يهفوا في الناس مساكين. كانوا الناس اللي كانوا دايرين في ريسانهم كانوا يقولوا باللي الدولة غادي تطيح. هذا مازدا غادي يطيح دولة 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 غادي يطيحها مازدا سنة أولى. الناس تأمن، هيا كانوا يعطوهم دراهم، فهمني؟ هيا جا زيطوط داهم له. هي زيطوط كان يشوف في مازدا كنز علي بابا، كنز علي بابا. وهذا قليطي مسكين شا كان يعاوز، كان يعاوز شكون اللي يشراه، شكون اللي اوكي يكبر بيه. مازدا كان يعاوز شكون اللي يكبر بيه، شكون ولا طاح عند واحد، طاح عند واحد دبلوماسي، فهمني؟ قراه غاية زيطوط، قرا مازدا قراه غاية. ايا وتالي حشه ودي لها دراهمه. ايا تربح الخلاص عند ربي. غتشكي زيطوط قال المازدا، قال غتشكي. زيطوط اللي طيح عليكم طيح حاجة قسما بالله كاع كاع فوق كاع هادو كاع اللي كانوا يقولوا باللي حنايا هذاك جربوا ولا جربوا هذاك تاع ولاد الحلال، هذاك تاع بن عباس جربوا عبد القادر، جربوا عبد القادر جربوا. كان يغدا كانوا يحبسوه في ليلات، كانت تحبسها les gendarmes. اي جي encore منو في الحراك، اي يجي يبغي يدير حراك، تبون مزور تبون مزور منو تبون مزور. انا تبون عيط له، تبون عيط له، عطاه responsable تاع دار الثقافة في وهران، عطاه هذا مكان. هيا دوك ولا يتصور حدا تبون، دير تصوير تاع تبون يتصور كلشي ويستقبل الممثلين وكلشي. يعني كاع الشعب الجزائري كاع فوق، قسما بالله كاع فوق، كاع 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 تعطيه تشيبا يجي معاك، فهمني؟ هيا دوك تاع مازدا، دوك ولا مازدا ولا. ضحية، معزة ولا ضحية. عباد الله قاعد دارهم دارهم، كاع الناس ولا يهددها ويجيب لها تصاوير تاع بناتهم ومنا ومنا. كاع اللي لما شوف مازدا، كاع اللي لما داه لها زيطوط، فهمني. ومازدا صايم باقي له والو. مازدا اصلا مازدا، قسما بالله مازدا غادي يولي vagabondage، اقسم لكم بالله. Plus tard مازدا غادي يولي vagabondage، غادي يولي يبات برا، يولي مسخ، يولي يبات برا، ويولي شكون اللي يعطيه 1 euro ولا 2 euros، parce que مازدا ما يخدمش. مازدا اصلا ما يخدمش، ما يدير والو، فاهمني. وهادي اللي راهي القبيليه اللي راهي تدعي باللي غادي تصنع لك كواغط، والله ما تصنع لك كواغط، قسما بالله. مازدا والله ما يدي كواغط، يقعد هاكا معلق يعني يولي ليك vagabond، ça y est vagabond. يولو الناس هاكا يشوفو فيه، تجيب له كاسكروط، تعطي كاسكروط ياكل هاكا، يعني يولي موسخ. هاي هادي عيشته، هادي يكملها كيما هاكا يعني. ولا هادي قصة تاع زيطوط مع مازدا، يعني زيطوط خمس مخايد و fauteuil، كان اللي دخل الحبس، كان اللي داله دراهم، كان اللي يتم ناس، كان اللي باصا ناس، فاهمني. ايا ولي قافز، اللي قافز، اللي كان مع اللي كان مع زيطوط واللي قافز راح البلاد وقال لهم ما نزيدش نعاود، كيما هذاك صخي، هذاك البوليسي، كيما هذاك الاخر، هذاك تاع الراشد، هذاك يدير هكا، يعني راح البلاد سمحوا له كل شيء، فاهمني. طلع مع زيطوط، زيطوط طلع معاه مازدا، كي باينة تكمل هكا، والله راه كتبين تكمل هكا. هي السلام عليكم، الله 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 يقوي شيطانكم.